قم بتوصيل قبضة مفردة مع جهاز الكيبل المنخفض، وتراجع بقدم واحدة نحو الخلف مع مد يدك نحو الأمام ممسكاً بالمقبض. ابدأ بشد كتفك وثني كوعك مع شد الكيبل نحو جسمك، وقم بتحريك معصمك في حركة دوران لتصبح راحة يدك متجهة نحو الأعلى. وتوقف للحظة مع الشد على عضلات الظهر الجانبية، ثم ارجع لوضعية البداية وقم بتكرار الحركة.